أهم درس اليوم لازم تفهمه بحياتك، إذا المكان مو إلك لا تحارب. حارب إذا كان الربح مضمون، تربح قضية، قلب، شعور، شخص، بس لا تحارب مشان ولا إشي. لا تخسر حالك. بالنهاية وبصريح العبارة بدي أحكي لك إياها، اكتفينا من فكرة إنه اليوم بدي أعطي بدون مقابل لأني مش مستني إشي من حدا. خلينا صادقين مع حالنا شوي، إحنا بنقول الكلمة الحلوة اليوم لأنه بدنا حدا يحكي لنا كلمة حلوة. نعطي شعور جميل من كل قلبنا لأنه بدنا حدا يبادلنا بنفس الشعور. بنتعب وبنيجي على حالنا كتير لأنه بدنا مقابل لهذا التعب. أعطي، وإذا ما لقيت مقابل اهرب ودور على الحدا والمكان اللي بتلاقي فيه راحة قلبك وبالك. لا تحارب مشان ولا إشي. أحسن ما تضل اليوم عبء على أشخاص كتير هم بالأساس ما بدهم إياك. عند راحة بالك وسلامك النفسي اخسر الكل. رح تكتشف بعدها إنك ربحت، وربحك رح يكون ثمين. وصدقني أقل إشي ممكن تربحه اليوم هو نفسك وحالك.